قلتيها في السؤال ديالك، قلتي حنا on est quatrième mondial دابا. L'ambition bien sûr كاينه. La promesse اللي نقدر نقول هي بحال في كاس العالم، عندنا واحد ال groupe اللي غيمشي باش يدير le maximum ديالو باش يفرح الشعب ديالنا، فحال اللي داروا في Coupe du Monde، فحال اللي كيديروا ديما ملي كيلبسوا هاد ال tenue. من بعد نقول غنجيبوها ولا ما غاديش نجيبوها، هادي كاين شي حوايج اللي في الكره اللي ماشي غير منا. اللي نقدروا حنا نكونتروليو هي l'engagement، هي l'état d'esprit، هي l'envie de faire plaisir à nos supporters. وهذه كنأكد ملي الدراري ووراوها قبل وغيوريوها encore ان شاء الله في le futur وفي هاد la compétition، ملي غيحطوا le maximum باش يفرحوا بلادنا ان شاء الله. Depuis 76 ما ديناهاش. Au contraire، ولا بغينا نشوفوها بجهة اخرى، اش غيطرا؟ اش غيطرا ولا ما ديناش؟ غنزيدوا عامين زايده، même pas عام ونص، باش نلعبوها في الدار ونديوها، وغنزيدوا ديما باش نديوها. Et c'est comme ça que les joueurs ils doivent le prendre. Par contre، اللي ما نقدروش نحيدو هي l'état d'esprit اللي خصنا نمشيو ب la confiance، بالثقة ديالنا، باش نحيدو هاد la malédiction في la Coupe d'Afrique. Et c'est le côté positif اللي عندنا. C'est un beau challenge بالنسبة لنا باش نكونوا l'équipe اللي غتجيبها après 76 ان شاء الله. C'est simple، باش ما نكذبش عليكم، العملود هو اللي كان قبل محمد. بالحق الماتش ديال اكادير، العملود il a une blessure qui va peut-être le laisser de côté pendant au moins 15 jours. وفحال اللي قلت، on a déjà beaucoup d'incertitudes sur des joueurs، ما كنتش نقدر انا نزيد encore des incertitudes باش نعرفوا واش غيكون موجود ولا ماشي موجود. شيبي كيلعب في les Pyramides، كنعرفو، كيعرف l'Afrique، جا مع هاد الفرقة تا هو، واخا ما جاش معايا. بحال باش نوريكم حتى نتوما، ملي كنتبعوا اي واحد واللي كيستاهل غيجي. بالنسبة لي ماشي اي واحد عنده l'avis ديالو، بحال كيقدر يجيب لنا شي حاجة ولا احتاجناه. و pour moi c'est باش يكون على un peu plus de spiritualité. يجي معنا البارح ما كانش في la liste، هاد الصباح دخل في la liste وبصحته، وهضرت معاه et je pense qu'il est très motivé. ولا احتاجنا محمد، ان شاء الله غيكون في مستوى، وكنامن ب le niveau ديالو ديال l'équipe nationale. Comme ça, on va pas pareil. J'aime bien expliquer les choses. Noussair, il a été blessé au mollet مع le Bayern. Je crois que c'était aux alentours du 17 ou du 19 décembre. Le médecin ديالنا، le docteur Bodo، سافر في Munich باش نعرفوا l'état exact ديال la blessure ديالو. هما ils étaient partis sur 6 semaines. احنا le bilan ديالنا هي entre 3 et 4 semaines. Donc c'est un joueur اللي غيجي معنا، on va le préparer إن شاء الله، parce qu'on espère dans la logique des choses ندوزو au deuxième tour باش يكون موجود اما à partir du deuxième match، du troisième match de poule. Et si ما يكونش موجود في deuxième match، يكون موجود في troisième match ولا ان شاء الله في huitième de finale ولا دوزنا، avec tout le respect que j'ai et l'humilité qu'on a pour la compétition. بالحق كنامنوا ملي نصير غيجي مع la compétition يكون موجود. Donc voilà، c'est quelqu'un اللي مهم لينا، اللي مهم ال groupe. Donc voilà. Merci. نجاوبك. Donc la première، c'est pour les clubs. Bien sûr، on a pas des soucis، mais كان بزاف les clubs اللي باغيين اللعابه ديالنا يلعبوا le 2، le 3، le 4. هما ما قراوش يبقاو حتى la Coupe d'Afrique كاملة يبقاو معاهم وما يجوش معنا. بالحق بحال اللي قلت، nous on a une compétition، خصنا نبريبارو هاد la compétition، اللاعبين عارفينها. عندنا la date FIFA هي le 1 جانفي، عندنا الحق ديالنا. Donc voilà، pour le moment ما طلقت حتى شي واحد باش يلعب مع الفرقة ديالو. مازال ماشي كنيغوسيو، هما كينيغوسيو معنا باش نشوفوا à partir دابا. دابا ما نقدرش نقول لك شنو كاين. بالحق بالنسبة لي الحق ديالنا هي le 1 جانفي كاملين ديالنا. Donc حنا اللي عندنا le pouvoir باش نقولوا اياه ولا لا، ماشي les clubs. بالحق كنشوفوا باش ما يكونش des malentendus مع les clubs، parce que اللي مهم هي نبقاو ديما en bonne collaboration معاهم. بالحق l'intérêt de l'équipe nationale هو اللي غيكون بالنسبة لي ديما. Et واش ظلمت شي واحد؟ 100% ظلمت شي واحد. الكره هي الظلم، ديما واحد كيحس راسو مظلوم، وديما كاين واحد الجمهور اللي كيحس مظلوم على اللاعب ديالو. انا ولدي كيحس مظلوم اللي كان ما كنخلصلوش هاد السبردينه ولا شي حاجه. بحال انا مخلص وجابوني هنا باش ندير les choix، باش ندير la meilleure liste possible. بالنسبة لي c'est la responsabilité ديالي. كنامن mais bien sûr كاينين شي دراري كانوا يقدروا يكونوا، ماشي على الكره ولا على، كانوا يقدروا يكونوا، mais après c'est des détails، des états de forme، la confiance مع ال groupe، la confiance ديالي اللي عندي مع هاد اللاعبه اللي جبت، et après c'est les résultats اللي كيعطيو لي الحق ولا لا. mais la vérité، شفتوا la liste ديال 55، انا بالنسبة لي غير باش ندير هاد la liste، peut-être c'est la plus difficile اللي كان خصني ندير، ومازال عندنا زهر parce que بهاد la liste وتقدر تكون un challenge ليكم، الجمهور وكلشي، كان خصني نحيد encore اربعة ولا كنا مشينا ب 23. donc هادو اللي ما كاينينش ما خصهمش تقولوا علاش ما كانوش 27، كان خصكم تقولوا ولا كاين 23، شكون اللي غتحيد من ديك 23 باش يدخلوا فيها، باش واش عنده بلاصتو في هذا groupe. كنقول لكم خصنا نفرحوا دابا، المغرب وصلنا واحد niveau اللي ما بقاتش 20 joueurs، ما بقاتش يمكن ما كانش حتى شي لاعب اللي كيلعب في deuxième division هنا. المستوى طلعات ملي كتشوف اللي ما عيطناش، اللي ما كاينينش حتى في 55 ومازال كان. bien sûr كاينين اللي كيستاهلوا الحق، حتى هما كيستاهلوا، après c'est détails. Nos adversaires، bien sûr كنتبعوهم، الخدمة ديالنا هو هذا. عندنا un staff qui est élargi encore، جبنا encore plus de personnes في هذا staff باش نكونوا في مستوى، نكونوا في au niveau des grands pays mondiaux. donc كنتبعوا، كنشوفوا. بالحق اللي كيهمني وديما كنقولها والناس اللي كيعرفوني هي حنا. انا زعما ما حطيتش، c'est pas un cadeau اللي كنحطي لهم. pour moi ما كنشوفش l'âge، كنشوف le niveau ديالهم في le club ديالهم بعدا. bien sûr l'avenir كيلعب حتى هو كيعاون، parce que كتقول هذا مع le potentiel اللي عنده كيلعب في الفرقة ديالو pour le futur وعلى l'adaptation ديالو على الفرقة مزيان. بالحق كنشوف par exemple الصيباري، المستوى ديالو يستاهل يكون معنا، يكون عنده 23، 22 ولا 30 سنه. بلال ديما كنت كنامن به، sinon ما نديش Coupe du Monde. عبدي تا هو. عندنا شكون؟ ريتشاردسون، واحد الولد اللي كنتبعوه من Le Havre العام اللي فات، مور Coupe du Monde انا مشيت لعندو Le Havre باش نحط له ال projet ديالو مع الاولمبي ومع l'équipe A، ودابا كيلعب titulaire ف Reims première série. شادي رياض c'est la même chose، c'est l'évolution U23، كان في بارسا ما كانش كيلعب، مشى يجبر du temps de jeu في بيتيس، كيلعب titulaire، donc عنده l'avenir. باني هما اللي يربحوا البلاصة ديالهم، c'est même pas هما اللي يربحوها. والصراحة باش نهضروا على ديك عاطفه، parce que هادي علمتها غير في المغرب، خصو يحيد العاطفه. العاطفه، ما انا ما كنعرفش العاطفه. ولا شفتوا هاد la liste، دابا داز عام بين Coupe du Monde وبين Coupe d'Afrique، كاين 11 لاعبه اللي كانوا في Coupe du Monde اللي ما كاينينش هنا، وما عنديش انا شي مدرب في العالم اللي عنده واحد groupe كيبدلهم بحال اللي درت. ديما justement كيدير عاطفه، كيقول غنموت مع الدراري ديالي. انا كنشوف ملي اللي كيستاهل خصو يجي، وهاد الدراري استاهلوا، داو Coupe d'Afrique، مشاو les clubs ديالهم لعبوا في première série، و en plus ils ont une marge de progression، d'avenir. donc عندنا une ossature ديال la Coupe du Monde اللي كانوا les titulaires، وهما اللي داو البلاصة ديال هادو اللي ما داروش le maximum باش يبقاو مع ال groupe. و tant que انا غنكون هيدا غتكون المستوى ديال المنتخب. عنده مشاكل مع le club ديالو في l'enregistrement ديالو، donc ما قدرش يلعب les matchs ديال البطوله. لعب ماتش ديال كاس اوريدو، اليوم غيلعب ضد قطر القطري. كنتبعو، كنهضر معاه ملي مشى لهيه. واحد اللاعب اللي عنده الثقة ديالي، اللي كنامن ب les qualités ديالو وكنامن اللي يقدر يعاوننا في هاد la Coupe d'Afrique. باش ما نكذبش ونقدر وقلت له، ولا كنا 23 ما غاديش يجي، ولا كنا la liste ديال 23 ما نقدرش ندير le choix اللي درت معاه. par contre 27، واحد joueur d'expérience يقدر يعاونني، ورا في la Coupe du Monde ومور la Coupe du Monde، الماتش ديال البرازيل اللي المستوى ديال سفيان مازال ما سالاتش. كنت نقدر نجيب رحيمي، كنت نقدر نجيب باتنا، كنت نقدر نجيب صلاح، كنت نقدر نجيب اخوماش، كنت نقدر نجيب بزاف د اللاعبين في هذا ال poste. بالحق اخترت سفيان et c'est mon choix. عندي الثقة اللي كبيرة عليه وكنامن ملي غيرد لنا في ال terrain. الحق كيبان لي كيستاهل، علاش؟ شنو دار مع المغرب، les sacrifices اللي دار قبل la Coupe d'Afrique اللي كان دار في كاميرون، la Coupe du Monde اللي دار. voilà، des fois عندي واحد جوكر غنحطو في سفيان. حاجة قلتها قبيله، جاوبت. ما كنديرش اختيار على اولمبي ولا ماشي اولمبي، كنشوف لي مهمة واللي مزيانه لينا كفرقه. الاول انا بحال اللي كنقول ما كنديرش la formation، وفي les équipes nationales ما كانش la formation. كان كيستاهلوا كاملين كيلعبوا. بحال اللي كنقول، كاين واحد اللاعب في l'équipe de France عنده 16 سنة على 17 وغين زي امغي، ما كنقولوش خصو يدوز في les U20 ولا عندهم la place ديالهم. جاو قبل، جاو اليوم، واللي غيستاهل يكون عنده U17 ولا ما كنشاورش مع l'entraîneur ديال l'équipe U17 ولا كيبان لي خصو يجي، هي غنسقسي السعيد جبان لك وكل شيء. بالحق ملي كيستاهل كيستاهل غيجي. Après, il n'y a pas de message plus que les U23 جاو على الاولمبي. ما كنوجدوش اولمبي، كنوجدو Coupe d'Afrique. ما كنوجدوش 2025، كنوجدو 2024. C'est pas une erreur que je vais faire et c'est pas une erreur sur laquelle je vais chercher à dire كنوجدو. كنوجد والو، كنوجد 2024. اللي كيستاهل يكون عنده 20 ans ولا يكون عنده 30 ans. شفتو في la présélection كان نور الدين امرابط في les 55 واخا عنده 36. كان حتى هو، على جواب ديالك على رحيمي، باتنا وكل شيء، حتى امرابط مع l'expérience ديالو كيلعب Europa League في لاكاتين، في واحد البطولة حتى هي اللي مزيانه، حتى هو كان كيستاهل. بحال كندير des choix، كندير les choix اللي كيبان لي le mieux pour l'équipe nationale باش نكونوا في المستوى ديالنا، باش ان شاء الله نجيبوا هاد la Coupe d'Afrique. حنا دابا عام كنوجدوا في هاد la Coupe d'Afrique. Le discours سهل، ديما كنقولها، bien sûr il y a ال psychologique، بالحق كاين شوية ال terrain quand même، parce que ولا كان غير psychologique، عندنا la qualité في ال terrain، هادي عندك الصح. عندنا un groupe كاملين في مستوى، كاملين كيلعبوا في les bons clubs، كاملين en forme. الجامعة كتعطينا le maximum باش نكونوا bien organisés، باش tous les détails يكونوا مكونترولي. بان لي عندنا tous les ingrédients. Le côté psychologique، بحال اللي قلتي، حتى هو غيكون مهم باش نخرجوا من هاد la pression ديال هاد Coupe d'Afrique. خصنا نديوها، خصنا نديوها. بحال اللي كنقولها، c'est pas des mots، c'est pas des phrases اللي غتجيبنا la coupe. ماشي كل نهار غنقولوا خصنا نديوها نديوها ملي غنديوها. هادي la méthode Coué ما كنعرفهاش. اللي كنعرف هي الخدمه. غتكون عندنا peut-être entre 15 jours قبل le premier match ولا 17 jours، غنوجدوا باش نكونوا le jour J prêts، و match après match نكبروا كفرقه، باش ان شاء الله نكونوا في مستوى ديالنا، باش نوصلوا le maximum ديال هاد الفرقة اللي تقدر دير. Mais on aura ni d'excuses، كنفتشوا ما كنفتوش على les excuses، بالحق en même temps ما كنديروش pression كثار من ضغط. اللي نقدر نوصلكم، Coupe du Monde دازت، درنا demi-finale مزيان، نسينا. احنا غنزيدو القدام. دابا le quotidien، الخبز ديالنا هي la Coupe d'Afrique. بالحق اللي ما نقدروش نحيدو، demi-finale درناها درناها، يبغيو الناس ولا ما يبغيوش، اللي كيبغيونا يبغيو ولا ما يبغيوش، demi-finale درناها ديال Coupe du Monde، غتدخل في l'histoire. واخا كاين الناس كيستناونا في الدورة باش ينقصوها، يقولوا ولا خرجوا في Coupe d'Afrique ما داوهاش، بحال ما داروا والو. درناها درناها. هذيك انا نقولها على اللي ما كيبغيوناش. اللي كيبغيونا، هذه هي، ما بقاوش يهضروا عليها. لا، غنهضروا عليها، ولادنا غيهضروا عليها وغنبقاو نهضروا عليها علاش درناها. بالحق il y a une nouvelle histoire اللي خصنا نكتبوا، هي la Coupe d'Afrique، une nouvelle histoire اللي غنديروها ان شاء الله، باش حتى هي من بعد نقدروا نهضروا عليها encore. بالحق ما نقدروش نديرو كثر من الضغط. نديوها نديوها، هذه ما كتزيدش القدام. زعما غنديوها هي، علاش قبل ما كناش بغينا نديوها؟ كنا بغينا نديوها، وفي le futur غنبغيو نديوها. Mais l'état d'esprit ماشي انا غنمشي نقول لهم خصنا نديوها نديوها. هذه كاين خدمة كيفاش غنديوها، les ingrédients اللي خصنا نديرو باش نديوها، نكونترولو les détails، وان شاء الله ولا النية مازال كاينه، ان شاء الله غيكون خير. Voilà.